المبيعات زيها زي أي حاجة في الدنيا، هي مهارة يمكن أن تتعلمها وتدرسها، حتى لو أنت فاكر إن أنت شخص لا تعلم أي شيء عن المبيعات، حتى لو أنت شخص يعني حتى لو أنت شخص خجول، حتى لو أنت شخص انطوائي. وده مش كلام نظري وخلاص، لأن أنا شخصيا كنت كده. أنا شخصيا آخر مجالين في حياتي كنت أتوقع إن أنا أدخل فيهم هما التسويق والمبيعات. اتعلمت برمجة، اتعلمت ديزاين، اتعلمت كل المجالات اللي ممكن تتخيليها، وكنت سايب الماركتينج والبيع للآخر لأني كنت معتقد إني هفشل فيهم. لكن لما دخلت فيهم وابتديت أتعامل معاهم وابتديت أشوف أنا إيه اللي موقفني أصلا فيهم، وابتديت أجرب مرة وأفشل، أجرب مرة التانية والناس تهاجمني، أجرب مرة تالتة ويجيلي قناعات إن الناس مش هتقبل اللي أنا ببيعه، وابتديت أواجه المخاوف دي. أهم حاجة لقيت إن الموضوع عادي. لقيت إن الناس بعد مرور الوقت بقت بتيجي تسألني في الحاجات اللي أنا كنت فاكر إن أنا هابقى مش كويس فيها. فلقيت إن أنا اتحولت من شخص انطوائي خجول مش شاطر في الحاجة لشخص الناس بترجع له فيها. وده زي أي حاجة في الدنيا، أنت لو شاطر في حاجة دلوقتي في الدنيا افتكر أنت كنت فيها قبل كده إيه، بنسبة كبيرة هتلاقي إن أنت كنت مبتدئ جدا فيها ولا تعلم عنها شيء.